الصديق سعادتنا وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ثم ذهب إلى أهله يتمطى. سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله. أولى لك فأولى، ثم أولى لك فأولى. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. ثم ذهب إلى أهله
فليدع